بتاع الحضانة هو بتاع الحضانة هو ما خلاص بقى. هو ايه اللي خلاص؟ ما الناس كلها عرفت اللي انا روحت الحضانة. فين اللانش بوكس؟ اهو حطيت لي فيه ايه؟ سندوتش جبنة رومي وسندوتش لانشون. جبنة رومي ولانشون؟ اه حطيت لك كمان مية. ومية؟ امال انت عايز ايه؟ انا عايز محشي وفراخ. محشي وفراخ في اللانش بوكس؟ ونزلت بيبس. ليه؟ انت رايح راس البر. وشيبسي. واو. وكاندي. مارشميلو. وعصير أزهر. وعصير كيوي. اه. وتمر هندي. ولبن العصفور. كله مش رايح الحضانة. ناصر، هو سندوتش لانشون. لانشون كان زمان. ايه ده؟ انت رايح الحضانة ولا الساحل الشرير؟ كده، مفيش حضانة. يا ناصر يلا الباص واقف تحت. لما تجيب محشي وفراخ يبقى صحيني.